Lesson number 5. Harakat. Fatha. Hamza. Fatha. A. Ba. Fatha. Ba. Ta. Fatha. Ta. Fa. Fatha. Fa. جيم فتحة ج حاء فتحة ح خاء فتحة خ دال فتحة د ذال فتحة ذ را فتحة را ز فتحة ز سين فتحة س شين فتحة ش صاد فتحة ص ضاد فتحة ض طاء فتحة ط ظاء فتحة ظ عين فتحة ع غين فتحة غ فاء فتحة ف قاف فتحة ق كاف فتحة ك لام فتحة ل ميم فتحة م نون فتحة ن واو فتحة و هاء فتحة ه همزة فتحة أ ياء فتحة ي ياء فتحة ي جزاك الله خيرا.